شيء يا رب الله تعب تخليهم بعطيهم والله بيعمل شيء السلام عليكم Moral bir tane. Aldım. Aldım. Bir daha alabilir miyim?
说嘛。Plus.
Pardon. Il n'y a pas de pupitre en l'air. Вестер. Thank you.
des contrats de maintenance تاع الغازون تاع لي زيسباس فير تاع لو سونتر داتليتيزم يعني على الاقل لمده سنتين avec des techniciens compétents avec des spécialistes. في هاد العامين راح نكون فريق يعني وزارة الشباب والرياضة والاتفاق مع سيد وزير الشباب والرياضة انه نكون فريق اللي راح
Thank you.